احنا لا نقولوا نهتموا بشباب، نقولوا نفعل ونهتم بشبابنا. هذا هو الشباب اللي باش يكون اطار الغد. احنا نرفقوا الشعب الجزائري، ضمننا له كل شيء، وانا حلفت وقسمت مع قادة النواحي وقادة القوات ما كانش ياخذ الدم الدماء. هل كنت تلقي علينا خطابا ام كلمات الوداع الاخيرة ونحن لا ندري، ام انها مجرد كلمات عابرة ترجمها القدر الى حقيقة؟ تعهدت امام الله بان لا تسيل قطرة دم واحدة، تعهدت بأن تخلص للشعب الجزائري، تعهدت بأن تصون الأمانة، أمانة الشهداء، وتسلم الوطن آمنا لأهله، ثم ترحل لتخبر الشهداء أنك لم تخن رسالتهم وأنك صمدت لآخر نفس. فصدقت، صدقت لأنك رجل عظيم، صنعت الاستثناء بمواقفك تجاه الوطن وشعبه، بقيت قائدا على سفينة الجزائر، أعطاك الله عمرا، حققت وعدك بشهادة الشعب الجزائري، وحافظت على الدماء الجزائرية في أشد وأخطر اللحظات التي مرت بها الجزائر. تسلم وسام استحقاق بعد استحقاق حقيقي، ثم ودعنا بشرف وشموخ، وسلم روحه إلى بارئها. سيكتب التاريخ أنك لم تترك الجزائر في أيدي الفاسدين كما قلت، وحملتها في قلبك، وأقسمت على قيادة البلاد إلى بر الأمان، وأديت رسالتك ودخلت التاريخ. أما نحن فنشهد لك بصدقك وتنفيذك لوعدك. وإذا كان الجيد صالح قد مات، فإن الجزائر لا تموت. إن لله وإن إليه راجعون. رحمك الله أيها الأب المجاهد. كان معكم رمزي خاوة في أمان الله. قولوا للقايد بو نجمة وهلال، يا حامي الوطن ورفع الاعلام، سجلك التاريخ في زمرة الابطال، حاربت الخوانة قهر الظلام، حققت الوعد ووصلت القتال، فرحت الشهيد كي تزأر ضرغام، يشهد لك الوراس اخضر الجبال انك مقاتل حربي ومرجان، ضحكت حسيبة وبكيت كلوزال، وكشفت المخزن وانقشع الغمام، بانوا الخوانة سلالة الانذال، سبايس الحركة وكل القزام، ريبت مشروع لامورسيارو ديومال، وتحطم هبل وكل الأصنام. يا عمي الصالح انت المجاهد يا زين الخصال، يا خير من صلى وارتضى الإحرام، مربوع القد هابوك لنصال، خربت المعبد وكشفت الإجرام، من مثالك قليلهم الرجال، بالنظرة ترهب وبصيح الكلام، انت المهدي يا من حارب الدجال، اللي تولد وتربى في الصومام، عمي صالحك ينيغ نوال، شك زيزي شكن العم وانت الامام، سي مصطفى زاهي يرسل لك سؤال، يا خير من دافع عن دين الاسلام، رجعت السياده وحصانك سوهال، يا صانع المجد مصلي وقوام. قولوا لي قايد بو نجمه وهلال، يا حامي الوطن ورافع الاعلام،
سلسلة العصابة، جمع البغال وقشع الغيم وذابت الوهام، دفنوا الرجالة وتحكموا الأطفال وتبقى لوراس وحده مقدام. في تونس عاشوا بسرقة الأموال، خانوا الشهداء وحطوا الرصام. في 54 ظنوها محال، وجهرها لديما وسيدوا الغلام. والول البارود، والول البارود في فوذة قلال، بكامي صالي وإيميلي المدام. قولوا للقايد بو نجمة وهلال، يا حامل وطن ورافع الإعلام. في جبل بوكركر ما تخشى الهوال، يشهد لك كافي من صغرك زطام. في 80 وما مليت نضال، كي جيت نمدحك كي جيت نمدحك اتلف لي الكلام. فجرها مصفى وعمار الرفال، وتقنها القايد بصورة رسام. نصرت المظلوم وتبدلت الحوال، وخطبت شعبك كأنك إمام. فوشي على كتافك والصلح حمال، فرحت الشهادة وولادهم ليتام. غيرت التاريخ ضربوا بيك الأمثال، وعلي بن علي صنديد ثاني المقام. فيه ريحة لطفي من طينة الصلصال، هذا جيش الحق ذاك جيش السلام. ما ننساش نقريحة والمدني بلال، هذو رجال الدين في ليلهم قيام. نسول على شوشان يا طويل البال، حوسوا يقتلوك ونجيت من الإعدام. نسول على النقيب يا وليد الخال، حوسوا يشروك ما صبوا الاسوان. تحيا الجزائر وجيش الابطال. عمي الصالح شكرا شكرا، خالص احترام. عمي الصالح شكرا، كلك احترام. الشعب يحييك والحق ينقال، لازم ننتخب به تسقط الاصنام. 12 ديسمبر عيد الاستقلال، يكتمل النصر ويزول التخمام. يتحقق الوعد ويكون احتفال، يهنا ديدوش زبانة بن مهيدي ملكة قايد سمية الخذاري. نعيش في وئام، قولوا البومنجل زلزلهم زلزال، ومض المنجل وقد من القدام. عدوا الصالح شيخ خارج المجال، قرن الصيف حفاء ما بقتلوا ليام. قلبت الكازان الباقي في الخيال، هلعت جاكلين وميليشيا الحرام. كنبيت في القرنية عوايد الخيال، اتكلم البارود فر طار الحمام. وبالقايد بو نجمة وهلال، يا حامي الوطن ورافع الإعلام. هذه في خاطر القايد صالح والرجال اللي معاه. قولوا للقايد بو نجمة وهلال، يا حامي الوطن ورافع الإعلام. سجلك التاريخ في زمرة الأبطال، حاربت الخوانة قهر الظلام. احنا لا نقولوا نهتم بشباب، نقول ونفعل ونهتم بشبابنا. هذا هو الشباب اللي باش يكون إطار الغد. احنا نرفقوا الشعب الجزائري، ضمننا له كل شيء. وانا حلفت وقسمت مع قادة النواحي وقادة القوات، ما كاينش يقتل الدماء.